Salam alaikum wa rahmatullah. Tahiyya al-jamil, ikhwan al-akhawat. Salut à tous les étudiants de la chaîne Commerce International avec Ahmed. Donc, la vidéo d'aujourd'hui, ça sera un live avec notre cher professeur Monsieur Abdrahim, formateur du module douane et transit, d'accord, dans une grande école, bien sûr, qui forme les déclarants en douane au Maroc. C'est une séance, bien sûr, ou bien c'est un live pour expliquer la différence entre le crédit d'enlèvement et l'obligation cautionnée. Comme vous savez, en module de la logistique internationale, on a vu dans la dernière partie les régimes douaniers, donc les droits et les taxes, les rôles de l'administration de douane. Et on a fini, bien sûr, ce module par un petit chapitre du crédit d'enlèvement et obligation cautionnée. Donc, أول حاجة بداية سي عبد الرحيم مرحبا بك. بارك. شكرا. مرحبا. دونك سي عبد الرحيم بطبيعه الحال استاذ ديالنا ديال ماده الجمارك والتاشير الجمركي. بطبيعه الحال استاذ اللي كيدرس في مجموعه من المؤسسات وكيكون مجموعه ديال المتدربين، مجموعه ديال الاطر اللي كيشتغلوا لاحقا في مؤسسات كسوا ديال الدوله ولا مؤسسات ديال القطاع الخاص. استاذ عبد الرحيم مرحبا بك. فاول حاجه الى ممكن تعطينا الله يجازيك بخير l'obligation cautionnée et le crédit d'enlèvement. دونك التعريف ديال كل وحده والفرق بيناتهم، لان المشكل اللي كيعانيو منه بعض الطلبه او المتدربين هو هذا الخلط ولا هذا اللبس اللي كاين بين المصطلحات بجوج. تفضل سي عبد الرحيم. الامور سهله. هذا التفتيش الجمركي، التفتيش الجمركي اي انسبكتور دوان تيطبع تكون ابيل لا فيش دو ليكيداسيون، اي ورقه الاداء باش يقدمها المصرح الجمركي باش يمشي يؤدي الواجبات الجمركيه. اذا هنا كاين دو زوبسيون، اختيارين، كاين البيمون كونطون وكاين البيمون ا كريدي دونليفمون. بيمون كونطون ولا كريدي دونليفمون. بيمون كونطون بالمعنى عندك 3 ايام 3 جور باش تخلص لي دروا تاكس من تاريخ صدور ديك الوثيقه الاداء. مثلا نشرح، مثلا التاريخ ديال الوثيقه هو لو 1 مارس، اي عندك اخر اجل هو لو 3 مارس داخل، اي يمكن لك تخلص في البرومي مارس ولا لو 2 مارس ولا 3 مارس خلص بار اوبليغاسيون كوسيوني. شنو هي اوبليغاسيون كوسيوني؟ هي واحد السند ديال الخزينه مضمون الاداء، اي تضمنوا ان بنك اغريي باغ المينيستير شارجي الفينونس تضمن الاداء ديالها. اي هذا المؤشر او المستورد تيطلب من الاداره خلص بهذه الوسيله. باش تقبل له الاداره خص يكون المبلغ ديال الرسوم الجمركي يفوت 2000 درهم. الا قبلت له تيمشي هو تيعمر هذيك لوبليغاسيون كونسوني بمبلغ العام، مجموع ديال لي ضوابط تاكس، وتيسيني وتيديها للبنكات ديالو سينيها، تيسينيها المدير والمساعد ديالو، اي توقيعات معتمده. والبنكه سي نورمال تاخذ المصاريف ديالها، الكوميسيون ديالها على هذاك الضمانه، تيقدمها لاداره الجمارك داخل 3 ايام، وتيخلص واحد المبلغ اضافي تسمى لا ماجوراسيون سير كريدي سير اوبليغاسيون كوسيوني. مبلغ اضافي، هذا المبلغ الاضافي تيسوى 8% في العام. داكور. تيتحسب كيفاش تناخذ المبلغ الاجمالي ديال الضرائب تاكس تنضربوه في مثلا في 8% ونضربوه في المده اللي ديال استحقاق الوثيقه. هذاك السند اما 60 يوم اما 90 يوم اما 120 يوم، تيوصل حتى 360 يوم. تنضربوه في المبلغ ونقسموه ونضربوه في 8% ونقسموه على 360. نعم، هادشي اللي بيناقش معك سي عبد الرحيم. فغير باش نوضحوا للطلبه الله يجازيك بخير، فبالنسبه لا فورمول او القاعده باش كنحسبوا هاد لوبليغاسيون كوسيوني او الضمانه البنكيه، فعندنا كما قلتي لي دغوا اي لي تاكس. هنا هاد لي دغوا اي لي تاكس المتعارف عليه حسب ما شفنا حنا سي عبد الرحيم كيكون فيها يعني حسب ما شفنا في المقرر كيكون فيها دغوا دو دوان او دغوا دامبورطاسيون، تاكس بارافيسكال اي لا تي في. انت بطبيعه الحال بحكم الممارسه ديالك على ارض الواقع، واش هادو هما لي دغوا اي لي تاكس اللي كنقدروا نلقاو او لا كاين ضرائب اخرى عند مديريه الجمارك؟ بالفعل كاين ضرائب، ولكن حسب السلعه حسب البضاعه. كاينه مثلا واحد الضريبه اسمها لا تاكس انتيريور دو كونسوماسيون. اذا كانت مثلا السلعه مثلا جايب مثلا لي زومينيرال، مياه غازيه معدنيه، جايب لي سيجاريت، جايب مثلا الخمور،
الالكول، هادو السلع تيخضعوا لهاد الضريبه، وهاد الضريبه طريقه الحساب ديالها كاين طريقه خاصه بها. وكاين دوطر تاكس ايكولوجيك، تاكس اسمه البيطون ارمي، اي كاين ضرائب اخرى، ولكن حسب بعض السلع ماشي كلشي. اما لي دروا تاكس العاديين اللي تنلقاو دائما وهما لو دروا دامبورتاسيون حسب السعر ديالو في الطريق الدولي وحسب لاكورد اتفاقيات ديال الشراكه بين المغرب وبعض الدول. نعم. وكاين تاكس بارافيسكال اللي الطو ديالها فيكس هو 0.25%، وكاين لا تي في اللي الطو ديالها اما 0 اما 7 اما 10 اما 20. واضح. والطو نورمال هو 20. واضح. لا تي في. واضح. نعم دونك واضحه استاذي. اذا لا فورمول بور كالكولي لوبليغاسيون كوسيوني فكتقول دغوا اي تاكس فوا لو نومبر دو جور، وكما تفضلتي انه في لوبليغاسيون كوسيوني عندنا اما 60 يوم 90 يوم 120 180 وكتمشي حتى ل 360 يوم، فكنضربوها في 8 اللي هي لوطو كنقسموها على 36,000. اذا هذه هي القاعده بور كالكولي هاد لو مونطون ديال لوبليغاسيون كوسيوني ياك. نعاود هو ان تاخذ المبلغ الاجمالي ديال ضريبه الطاكس حسب وثيقه الاداء وتضربه في المده المتفق عليها مثلا 60 يوم وتضربه في 8% وتقسمه على 360. داكور. باش نوضح ديوانا باش تاخذ لوبليغاسيون راه تتاكد من التوقيعات البنكيه بان ما مزوراش، تتاكد من التوقيعات المكتوبين اللي موقعهم المسؤولين ديال البنك بان التوقيعات راه غير مزوره حقيقيه. واضح. واضح استاذي. ان الغوسيفور ديال الضريبه ديال الجمرك فاش تيقبل نصي يعطيك لوفي انت خلصتي صافي، خلصتي عطيتي نصي وخلصتي لا ماجوراسيون وواحد ضروه تامبر اللي تيسوى 1 في 1000 1 في 1000 دونك هذاك الشيء اللي غادي نشوف دابا معك سي عبد الرحيم. درهم تتخلص 7 دراهم. نعم دونك داك الشيء اللي غادي نشوف معك دابا بالضبط، فمباشره غادي ننطلقوا يعني بعد ما شفنا دونك بعد ما شفنا لا فورمول فاحنا غادي نمشيو بطبيعه الحال دغوا دو تامبر. دونك الا ممكن استاذ تعطينا معلومات اكثر على هذا لو دغوا اي تامبر اللي كيكون مع لوبليغاسيون كوسيون. هاد الدروا تامبر هو مبلغ تتخلصوا على اي اوبليغاسيون كوسيوني اللي تيسوى 1 في 1000. داكور. اي مثلا نعطي مثال، الا كان المبلغ الموصول 7000 درهم تدير العمليه الاتيه 7000 واحد مقسوم على 1000 هي 7 دراهم. داكور. داكور. دونك هاد لوبليغاسيون كوسيوني بطبيعه الحال فدائما ما كيكون مع هاد لو دغوا دو تامبر استاذ ياك سي اوبليغاتوار. فعلا. داكور. واضح. واضح. الله يجازيك بخير. فغادي ندوزو دابا لحاجه اخرى. دونك لانتيغي دو روتار، نفترضوا استاذ سي عبد الرحيم انه واحد الشخص مثلا عنده اون اوبليغاسيون كوسيوني، دونك مثلا اتفق هو مديريه الجمارك انه من بعد 120 يوم غادي يجي وغادي يخلص، او لا مثلا من بعد 90 يوم، ولكن مثلا لسبب من الاسباب فهذا الشخص يعني ما التزمش بهذا الاجل وجا نفرضوا انه داز 90 يوم وجا موراها مثلا ب4 ايام 5 ايام او لا اكثر، فيعني في هذه الحاله واش كتكون واحد المبلغ اضافي ناتج عن هذا التاخير وكيفاش كنحسبوه؟ لا التاخير هو التاخير ماشي ناتج انه غيجي يخدم في 90 يوم، لا خصو يقدمها داخل 3 ايام، داخل 3 ايام تيقدم هذيك لوبليغاسيون في التقديم، اي تندو الانتيري دروطار تيتسمى على التقديم ماشي على الاداء. يعني داخل 3 ايام خصو يقدمها. الا جابها مثلا في 4 ايام او 5 ايام او 6 ايام تتحسب اداره الجمرك الانتيري دروطار على التقديم ماشي على الاداء، على التقديم. مثلا الا فات 3 ايام جابها مثلا في 7 ايام تنحسبوا من غد ليه من اليوم الرابع، اليوم الرابع تحسبوا له مثلا قدمها في داخل 6 ايام روطار، تنحسبوا له الانتيري دروطار ديال 6 ايام، تناخذوا مبلغ الرسوم الجمركيه وتنضربوه في اسمه 6 ايام في 8% مقسوم على 360 تنعاقبوه على 6 ايام ديال الروطار. واضح استاذ. يعني ذاك الروطار ماشي الروطار اللي مرتبط ب 60 يوم 90 يوم، الروطار اللي مرتبط بانه يرجع هذيك لوبليغاسيون كوسيوني
مرتبط تقديم الوثيقه للاداء فقط. يعني ديك الوثيقه خصو ما يفوتش ان ديلي دو 3 جور. ديك الوثيقه باش نوضح الطلبه ان باش تكون في لوبليغاسيون كونسيوني 60 يوم، راه في يوم 60 يوم غتخلص لزوما، اي الاداء ديالها مضمون البنكه. ان اداره الجمرك تجمع واحد المجموعه ديال الروسي، كاع الناس اللي خلصوا باروسي، وتدفعهم للخزينه للتريزور اللي تيشدهم وتيبقى يتسنى تيوصل للاجال ديالهم ويتخلصوا. واضح. يعني سي عبد الرحيم الله يجازيك بخير، فوضحتي لنا هذه القضيه وفهمناها مزيان. بطبيعه الحال هاد لوبليغاسيون كوسيوني، فالانسان يعني فاش عنده اجل ديال 3 ايام كيخصو يردها بطبيعه الحال لمديريه الجمارك. الا فات 3 ايام فبطبيعه الحال داخل 3 ايام، فبطبيعه الحال من بعد من 3 ايام فكيكون ان انتيغي دو روتار، واللي كيتحسب كما كيبان لكم هنا في لو فيشيي توتال دو دروا اي تاكس فوا 8%، داكوغ، فوا لو نومبر دو جور دو روتار مقسومه على 360، او لا لو توتال دو دروا اي تاكس فوا 8 فوا نومبر دو جور دو روتار مقسومه على 36,000. فبحال غير الا درنا البورسونتاج فكنقسموا على 360، الا ما درناش البورسونتاج فكنقسموا على 36,000. دابا استاذ قبل ما غادي ندوزو للكريدي دونليفمون، هنا كيبان واحد الاشكال. دونك الكريدي دونليفمون عندنا فيه اجل تا هو ديال 15 30 يوم 60 يوم وحنا غاديين، وتقريبا نقدروا نقولوا انه لا ميم شوز عندنا في لوبليغاسيون كوسيوني. وهذا الشيء يعني اللي كيخلي واحد الخلط. فالسؤال المطروح، بما انه لوبليغاسيون كوسيوني هي ماشي ان كريدي، دونك شنو كيمنع مثلا ذاك المستورد انه يخلصها مباشره؟ علاش مثلا كيطلب اجل ديال 30 يوم او لا ديال 60 يوم او لا اكثر، علما انها ماشي كريدي، غير وسيله ديال الاداء؟ بالنسبه له هو الى خلص بار اوبليغاسيون كوسيوني بالنسبه للمستورد راه خلص، اي خلى الديوانه مع البنكه. داكوغ. اي هو فضل البنكه ديالو تخلص، والبنكه الثانيه باش غتضمن له لوبليغاسيون كوسيوني عندها هي ضمانات عينيه ديجا ان الكليو حط لها ضمانات. داكوغ. بحال الرهون ولا شي حاجه. واضح استاذ. دونك غادي نمشيو دابا مباشره لو كريدي دونليفمون، داكوغ. فإلا ممكن الله يعطيك الخير تعطينا توضيحات على هذا لو كريدي دونليفمون حتى هو استاذ، والحالات اللي كاينه فيه. الكريدي دونليفمون ماشي هو خوت السلعه، المبدا ديالو هو بعد ابري لا فيريفيكاسيون، بعد التفتيش الجمركي تتخرج ورقه الخلاص. التفتيش الجمركي تيعطيك الورقه ديال خروج البضاعه. اي المبدا ديالو خوت السلعه عاد يجي يخلص. اي العكس ديال الكونطون. ولكن باش تستافد بهذه الطريقه ديال الكيدونليمون خاصك تكون درتي ديجا واحد الطلب، وهذاك الطلب اداره الجمارك دوموند وتي انيكسي رفقتي معها الوثائق المطلوبه، والملف ديالك تيمشي لواحد اللجنه تدرسو. الا قبلاتو ذاك الدوسي، والوثيقه الاساسيه اللي في ذاك الدوسي هي واحد الوثيقه اسمها سوميسيون كونسيوني، اي ضمانه بنكيه، واحد المطبوع اسمه سوميسيون كونسيوني في البنكه تضمن واحد المبلغ اجمالي تتفق انت والبنكه عليه، اما 50 مليون اما 40 مليون اما 20 مليون، تتفق بين الكليون وبين البنكه ديالو، وتدفع الدوسي بالوثائق ديالو، وديك الساعه اللجنه تدرسو. الا وافقت على الكريدي، ماشي كريدي تعطيك الديوانه الفلوس، لا تعطيك تسهيلات. تسهيلات اخذ البضاعه بيعها عاد يجي يخلص الديوانه. واضح. هو في مدد مختلفه، في من 15 يوم حتى 540 يوم. نعم. وكما شفنا استاذ معك سابقا الله يجازيك بخير، فبطبيعه الحال عندنا لي مونطون دو غوميز، فعندنا 15 يوم فيها 0.21%، 30 يوم 0.41%، 45 يوم 0.62%، 90 يوم فيها 1.24%، 120 1.65%، 180 يوم 2.47%، 360 4.94%، و540 يوم فيها 7.4%. ياك استاذ؟ بالفعل هذه تسمى لها روميز، واحد المبلغ اضافي. تتلاحظ ان النسب ديالو ضعيفه،
باش نساعدوا المقاوله تبيع السلعه وتجيب باش تخلص. لان بعض المرات تكون الشركه عندها مشكل ديال السيوله الماليه وتدير حتى هي كريدي للكليون ديالها. اذا جات دارت هذا الكريدون ليمون ولكن مضمون من طرف البنكه. اذا انت مثلا جات السلعه وغادي تخلص تقول لهم غنخلص بار كريدون ليمون، تيعطيوك تيشوفوا الحساب ديالك لدى الجمرك اداره الجامعه عند الريسيفور، تيلقاو ما عندكش شي كريدي سابق وما مخلصش، تيعطوك الوثيقه باش تاخذ السلعه ديالك تخرجها. ولكن انت ملزم في ذاك الاجل اللي اتفقتي مع الاداره مثلا 30 يوم او 45 يوم، خاصك تجي داخل ذاك الاجل باش تخلص لي ضرويطات، المبلغ الاجمالي ديال الضرويطات زائد لا غوميز حسب النسب اللي قلنا وحسب المدد. واضح استاذ. وكيبان لي ان القاعده ديالها حتى هي بسيطه، فبطبيعه الحال باش كنحسبوا هذا المونطون ديال كريدي دونليفمون فكناخذوا لي دروا اي لي تاكس فوا لوطو على حساب عدد الايام. مثلا الا خدينا 90 يوم ونفرضوا انه لو دروا. نعم هي لا غوميز الحين طريقه الاكتساب ديالها سهله. تاخذ المبلغ الاجمالي الضرويطات تضربه مثلا في 41% وتيعطيك المبلغ اللي غتخلص لا غوميز تماما. فكما المبلغ اللي تيخرج لا بالنسبه لوبليغاسيون كونسيوني لا بالنسبه للكريدي خصك ديما تماجوري تزيد فيه، ما تخليش لا فيرغول، ديما تزيدوا الدرهم سيبيريور. تماما. مثلا خرجت لك 70 درهم فاصله 88 خصك دير 71 درهم. واضح. نعطي مثال اخر استاذ كما كيبان معنا هنا في لا فيديو. فيعني كمثال نفرضوا انه مثلا واحد السلعه دونك عندنا الثمن ديالها 7000 درهم وطلبنا مثلا استفاده من 90 يوم، فبطبيعه الحال غادي يكون له هو 1.24%. الا ضربنا 7000 1.24 فغيعطينا واحد لو مونطون دو غوميز ديال 86 فاصله، فما كنخلوش ديك الفاصله غادي نطلعوها ل 87 درهم ياك 87 فعلا. داكور. والحاله الاخيره اللي غنشوفوا هنا استاذ سي عبد الرحيم الا سمحتي لي هي لانتيغي دو روتار على الكريدي دونليفمون. بالفعل انت عندك واحد الاتفاق بانه في اخر الشهر مثلا عندك اتفاق على 30 يوم، خاصك تجي في اليوم الاخير او قبل من اليوم الاخير، ما تجاوز ذاك المده المتفق عليها. الا تجاوزتي تحسب عليك الاداره دي زانتيري دو روتار من الغد ليه، اي 30 يوم اليوم الموالي تتحسب عليك انا انتيري دو روتار وتطبق عليك طريقه لي ضرويطات زائد داك الروميز، حيت لا روميز تخلصها مع نهايه الكريدي. لا روميز ماشي تخلصهاش دافونس، تتخلصها مع الكريدي في الاجل ديالها المحدد، تزيد عليك واحد النسبه ديال 8%. داكوغ هنا واضحه. دونك فكاين عندنا التوتال دغوا اي تاكس زائد المونطون دو لا غوميز. عطينا هنا مثال ديالو 87 درهم مثلا، فاش عطينا ان اكزومبل مضروبه في 8% مضروبه في لو نومبر دو جور دو روتار. يعني هنا استاذ على عكس لوبليغاسيون، وغادي تقسم طبيعه الحال على 360 او لا على 36000 في حاله ضربتي في 8 مباشره. هنا استاذ على عكس لوبليغاسيون كوسيوني اللي كتخلص داك لانتيغي في حاله تجاوزتي ديك 3 جور دو بايمون، هنا في الكريدي دوكيومونتير كيبان العكس. يعني مثلا الا اخترتي كريدي دونليفمون باردون تخلطات ليا مع الكريدي دوكيومونتير مع الموديل ديال البايمون. الوغ في الكريدي دونليفمون مثلا عندك 90 يوم، دونك انت مثلا نهار 90 فاش غتجي غتخلص ما جيتيش تعطلتي بيومين ولا 3 ايام، فكتخلص ان انتيغي على دوك لي 2 جور اللي تعطلتي فيهم ياك. بالفعل خص تحترم الاجل. هذا في اي مجال جيتي معطل تتخلص انا انتيري دو روتار. وتعرفوا هذو الناس المستوردين تعرفوا هذه المسائل باش تلزمك الاداره تحترم الاجل. الا انت مثلا كاينه حاله اخرى، الا انت ما جيتيش خلصتي وعندك عمليه جاريه تتبروك الكريدي، تيتبروك كيقول الاداره خلص القديم عاد تاخذ الجديد. وكاين واحد الكريدي دونليمون فيه نوعان، الكريدي دونليمون لوكال وكاين ناسيونال. انت في الطلب ديالك الاول تطلب ناسيونال، بالمعنى انت مقيم في الدار البيضاء
وتدول الزبائن ديالك في الدار البيضاء. واحد النهار واحد الكليان في طنجه باغي يدول لي في طنجه، الا انت عندك ناسيونال تيمكن لك اسمه المحصل الجمركي في طنجه يقبل لك الكريدي لانه ناسيونال، بحال كارت كيشي اوتوماتيك. انت عندك حساب بنك في الدار البيضاء ومشيتي لمدينه اخرى وبغيت تستعملها، ممكن. اذا انت الكريدون اللي مولا خديتي ناسيونال تيمكن لك يوفر لك هذه العمليه. اذا كان لوكال فقط هو صالح للمكتب الجمركي. واضح استاذ، الله يعطيك الخير، شكرا بزاف سي عبد الرحيم. جوست يعني قبل ما نساليو هاد لا فيديو فغادي نديرو واحد الريكابيتولاتيف لهذا الشيء اللي شرح لنا مسيو عبد الرحيم. فقلنا انه في لوبليغاسيون كوسيوني بطبيعه الحال عندنا اجالات اللي كتبدا من 60 يوم 90 يوم 120 180 360 يوم. كنذكر ان لوبليغاسيون كوسيوني هي وسيله للاداء، داكوغ، كيكون فيها ان تو ديال 8%، ولا فورمول ديالها بطبيعه الحال فكتساوي droit et taxe fois nombre de jours fois 8 divisé par 36 000. داكوغ. فبطبيعه الحال عندنا اوسي droit de timbre اللي كناخذوا فيها droit et taxe مضروبه في واحد مقسومه على 1000. وبطبيعه الحال عندنا 3 ايام باش اننا نردوا هاد لوبليغاسيون كوسيوني من بعد التوقيع ديالها من طرف مديريه الجمارك. في حاله تجاوزنا هذا الاداء ديال 3 ايام في لوبليغاسيون كوسيوني فبطبيعه الحال كنخلصوا واحد لانتيغي دو روتار اللي القاعده ديالو هي توتال دروا اي تاكس فوا 8 فوا نومبر دو جور دو روتار، عدد الايام باش تعطلنا، مقسومه على 36000. كندوزو للكريدي دونليفمون. تفضل. توضيح هو بالنسبه لوبليغاسيون كونسوني راه تعطيهم لوبليغاسيون كونسوني وتخلص لا ماجوراسيون، هذاك المبلغ الاضافي ديال 8%. ديال 8%. المبلغ الاضافي تخلصوا سير لو شون. باردون، دابا انا كتكلم على لوبليغاسيون كوسيوني استاذ. لا انا عطيك مقارنه. كمقارنه بين بيمون با اوبليغاسيون كوسيوني وكريدي دونليفمون. كريدي دونليفمون هو كرونتي، لوبليغاسيون هي اداء مضمونه. داكوغ، واضح. دونك غادي نمشيو نذكروا بلو كريدي دونليفمون. فبطبيعه الحال لي طو دو ريميز راه كيبانوا لكم هنا. فالقاعده ولا لا فورمول كتقول دروا اي تاكس مضروبه في لوطو على حساب لو نومبر دو جور. وبطبيعه الحال حتى هاد لو كريدي دوكيومونتير الا كان ان روتار في البايمون ديالو فراه كاينه اون ريغل ديال لانتيغي دو روتار كريدي اللي كتقول توتال دو دروا اي تاكس. داكوغ. دونك بلوس لو مونطون دو لا ريميز فوا 8 فوا لو نومبر دو جور دو روتار مقسومه على 36000. كان تقريبا هذا كل ما لدينا فيما يخص الشرح ديال الكريدي دونليفمون اي لوبليغاسيون كوسيوني. اتوجه بالشكر مجددا للسي عبد الرحيم يعني اللي ما بخلش علينا بالمعلومه، واللي كنذكر انه استاذ بطبيعه الحال ديال وحده الجمارك والتعشير او لو موديول دو دوان ترانزيت في مؤسسه بطبيعه الحال خاصه بتكوين مصرحين لدى الجمارك. تقبلوا تحياتي، كان معكم الاستاذ احمد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.